واش عارفين بلا الحمل ماشي ديما كيتطور بشكل طبيعي؟ بعض الحالات تيقدر يوقع لنا خلل في النسيج المشيمي وتينمو بشكل غير طبيعي داخل الرحم، وكيعطينا واحد الحالة نادرة هي الحمل العنقودي ولا ما يسمى ب la môle hydatiforme، اللي كتقدر تكون une môle hydatiforme complète ولا partielle. كيتسمى هاد الحمل بحمل عنقودي حيت كيشبه في الشكل ديالو العنقود ديال العنب. هاد الحالة تتقدر تعطينا نزيف غير طبيعي، تقيا ولا حريق في الكرش. التشخيص تيدار par une échographie وبالتحليل ديال هرمون الحمل l'HCG اللي كيكون طالع بزاف. بالنسبة للعلاج تيكون par une aspiration ومتابعة دقيقة لمستوى هرمون الحمل l'HCG، حيت في بعض الحالات النادرة تيقدر يتطور لنا الى ورم مشيمي. الحمل العنقودي c'est pas la fin du chemin، ولكن مع التشخيص والعلاج المبكر تيمكننا نتغلبوا عليه بسهوله.